الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق وعلمه بالقلم ومنحه البيان والإعلام، وصلى الله على محمد العربي صلى الله عليه وآله وسلم الذي بعثه معلما وهاديا وبشيرا ونذيرا. أما بعد، أيها السادة الأفاضل والإخوة المستمعون المحترمون، إننا نشعر بالفرح والسرور والحبور والفرحة والبهجة بمناسبة سارة ميمونة مباركة مقدسة هذه، يعني بانعقاد الحفلة الافتتاحية للجنة الصحافة تحت راية النادي العربي. ويرأس هذه الحفلة رئيس النادي العربي فضيلة الشيخ الأستاذ علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه. وأتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى حضرات الضيوف الكرام والإخوة الكرام، فأبدأ الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، فلذلك أدعو الأخ إنعام قيوم أن يأتي ويتلو من آي القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها السادة الأفاضل والإخوة المستمعون المحترمون، الإعلام أحد وسائل الدعوة إلى الله وكشف القناع عن مؤامرة الأعداء الإسلام والإنسانية والوصول إلى الحقائق الناصعة الناضجة الباهرة. والصحافة أداة مهمة لإيصال الكلمة الطيبة والمعلومات الصحيحة السليمة إلى الناس، وخصوصا قبل ظهور الحديثة مثل الإنترنت والقنوات الفضائية. والهند من بلاد الله الواسعة التي تحتضن مجموعات بشرية وحضارية إسلامية كبيرة،
والصحافة الإسلامية فيها تعتبر من أهم المراجع التي تضم المعلومات الزاخرة الصحيحة عن أحوال المجتمع الإسلامي الدينية والثقافية والحضارية والاقتصادية والسياسية، فإن الإعلام بلغت أهميته في الآونة الأخيرة مبلغا لم تبلغه من قبل، ونالت الصحافة من بين سائر الوسائل الإعلام عناية أكثر من غيرها. وكما كانت الصحافة تمر من خلال مراحل التقدم في سائر العالم، فإنها حققت في الهند كذلك من التقدم والازدهار والرقي ما يقل نظيره في الأمصار والبلاد. وأفضل طريق لنيل هدفنا المنشود ورفع اللثام عن وجه الكالح للحضارة الغربية والقوى المعادية للإسلام والمسلمين الصحافة، وهي حاجة العصر ونداء قلب وضمير لكل إنسان. أيها الإخوة الأكارم، فينبغي لنا أن نلقي ضوءا على تاريخ الصحافة وأهميتها وقيمتها ونشأتها ونموها في العالم العربي وبلادنا الهند، خصوصا أمنا العلمية دار العلوم لندوة العلماء بإيجاز. الصحافة معناها اللغوي الكتاب والرسالة كما تنص عليه معاجم اللغة وجرت به ألسنة العرب. يقول صاحب أساس البلاغة: صحيفة وصحف وصحائف هي قطعة من جلد أو قرطاس يكتب فيه، ومعناها في الاصطلاح وهي وظيفة اجتماعية وتوجيه الرأي العام عن طريق نشر المعلومات والأفكار الخيرة والناضجة المفعمة والمنسابة إلى مشاعر القراء في خلال صحف دورية. يبتدئ تاريخ الصحافة العربية في القرن ال19 الميلادي، فصدرت أول صحيفة رسمية باسم الوقائع المصرية عام 28 و800 وألف، وتلتها جرائد ومجلات وصحف كثيرة. وأما الصحافة في الهند، صدرت أول جريدة عربية أسبوعية بلاهور في عام 71 و800 وألف باسم النفع العظيم لأهل هذا الإقليم برئاسة الأستاذ شمس الدين. ثم صدرت مجلة شهرية باسم البيان. ثم أصدر مولانا أبو الكلام آزاد مجلة نصف شهرية باسم مجلة الجامعة. وأما ندوة العلماء فهي اهتمت باللغة العربية كلغة حية نامية منذ تأسيسها، وأنجبت رجالات في مجال الصحافة والثقافة العربية: العلامة السيد سليمان الندوي، والأستاذ لديب لريب مسعود علم الندوي، والإمام أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمهم الله تبارك وتعالى، وكما محمد الحسني والعلامة محمد الرابع الحسني الندوي وسعادة الدكتور سعيد الأعظمي الندوي وغيرهم. والتاريخ لا ينسى خدماتها المرموقة ومجهوداتها الجبارة في إيجاد جو عربي متميز في الهند، وتركت في العالم الإسلامي أثراً بليغاً بطريق الصحافة والإعلام. وكفاها شرفاً وافتخاراً مجلة الضياء، هي مجلة البعث الإسلامي وصحيفة الرائد على مر العصور وكر الدهور. وأما مجلة الضياء هي مجلة إسلامية تعليمية تربوية دعوية أدبية شهرية، صدرت عام 51 و300 وألف، أنشأها الأستاذ مسعود علم الندوي بإشراف الأستاذين الجليلين العلامة السيد سليمان الندوي والدكتور تقي الدين الهلالي المراكشي، بمساعدة الشيخ الكريم الأستاذ أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمهم الله تبارك وتعالى. وأما مجلة البعث الإسلامي هي مجلة إسلامية دعوية ورائدة للصحافة العربية في الهند، أصدرها الداعية الإسلامي محمد الحسني الندوي وسعادة الأستاذ الدكتور سعيد الأعظمي الندوي برئاسة الإمام الندوي رحمه الله تبارك وتعالى. وصحيفة الرائد هذه صحيفة عربية نصف شهرية، صدرت تحت رئاسة سماحة الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي والمفكر الإسلامي السيد محمد واضح رشيد الحسني الندوي رحمه الله تبارك وتعالى.
لقد اتضح من هذا التفصيل والكلمات الافتتاحية أن أمنا العلمية لها دور كبير وجهود مشكورة وإسهامات عظيمة في بذل بذور الصحافة العربية البناءة، فندعو الله تعالى أن يجعل لها الاستمرارية في خدمة اللغة العربية الإسلامية والصحافة العربية. والآن نتوجه إلى افتتاح ورفع اللثام عن وجه الصحف والمجلات الجدارية التي صدرت من دار العلوم تحت راية اللجنة الصحافية من نادي العربي، وصدرت هذا العام حوالي 20 صحيفة وهي بين أظهركم. وفي الختام ألتمس من رئيس هذه الحفلة فضيلة الشيخ الأستاذ علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه أن يلقي أمامنا كلمته الرئاسية. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلاة وسلاما على سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بمناسبة هذا الافتتاح السعيد الجميل نشكركم على عقد هذه الجلسة، كما نشكركم ونهنئكم على جهودكم الطيبة في بذل كتابة الصحافة العربية في هذه الجامعة الإسلامية العريقة. إن الصحافة يا إخوان حينما بدت تباشيرها في العالم العربي وخاصة في مصر كما بيّنها الأخ، وحينما أثبتت أهميتها في مجال الصحافة العربية في العالم العربي، فكانت هذه الصحافة إنما تعتبر مدرسة متجولة. وقال بعض الناس إن الصحافة معجزة القرن، أي القرن العشرين. فالصحافة أهميتها كبيرة جدا. إن الصحافة طاقة بيد الجمهور خاصة، وإن الصحافة لا ترتقي ولا تزدهر ولا تتقدم إلى الأمام إلا في دولة أو في مكان توجد فيها حرية القول والكتابة. الدول التي لا يجد الإنسان أي حرية، فالصحافة مثل الخطابة لا تستطيع أن تنمو وتزدهر إلى الأمام. وهذه الطاقة الكبيرة نستطيع أن نستغلها ونستخدمها، ونحن ننتمي إلى عقيدتنا الإسلامية وإلى ديننا الحنيف الذي هو آخر الأديان في هذا الكوكب الأرضي. فعلينا قبل كل شيء أن نكثف جهودنا وأن نبذل قصارى مساعينا في هذا السبيل على أساس الصحافة الإيجابية، الصحافة البناء، الصحافة التي توجه الناس إلى الخير. فإن الصحافة كما قال بعض الناس إن الصحافة هو أدب العوام. أدب العوام يكتب بسرعة، فإن الصحفي ليس عنده وقت طويل. فالرجل الذي يؤخر أعماله ويؤخر وظائفه إلى الغد ولا يستطيع أن يكون صحفيا بارعا وصحفيا موفقا. وحينما تمسك القلم وحينما تكون الدفاتر أمامك ولا بد أن تكتب، أو لا بد للصحفي أن يكتب، فإنه لا مجال هناك لتأخير الأمر
لتأخير الأمر إلى الغد أو إلى المستقبل. فالصحافة يا إخوان هي طاقة كبيرة جدا في هذه الأيام، ولا بد أن نختارها لكي نستخدمها لصالح الأمة الإسلامية في العالم، ونطلع على أحوال الناس دينيا واجتماعيا وخلقيا وسياسيا وحضاريا ومدنيا. وهذا يجب علينا وعليكم أن يكون اطلاعنا على أحوال العالم، وأن يكون اطلاعنا على ديننا الحنيف، أن يكون اطلاعنا على الفكر الإسلامي النزيه بصورة عالية. وأهنئكم في هذه الجلسة المباركة، ونشكر الله سبحانه وتعالى، ونشكركم كذلك على أخذ هذه الجلسة، وأدعو من الله أن يوفقنا ويوفقكم لمزيد من الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي الأخير أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى سعادة الرئيس حفظه الله ورعاه على أنه أتحفنا بنصائح غالية وتوجيهات بالغة رشيدة نيرة. وأشكر الأساتذة الكرام وزملائي الأحبة على حسن استماعهم. وستنتهي الحفلة إن شاء الله تبارك وتعالى بعد الغداء. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.